السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قال أبو سفيان فلما قال ما قال وفرغ من قراءة الكتاب كثر عنده الصخب فارتفعت الأصوات وأخرجنا فقلت لأصحابي حين أخرجنا لقد أمر بن أبي كبشة إنه يخافه ملك بن الأسفر فما زلت موقنا أنه سيظهر حتى أدخل الله علي الإسلام. وكان الناطوري صاحب إيلياء وهرقل سقفا على نصارى الشام يحدث أن هرقل حين قدم إيلياء أصبح يوما خبيث النفس فقال بعض مطارقته قد استنكرنا هيئتك. قال ابن الناطوري وكان هرقل حزاء ينظر في النجوم